سلامتنا أنا زلهم ويبزحهم كبراتن كبرانن أزي رورا ميديا يوم نلومي أب وانا وقد ياريبنام حاصير مدلاو حيزنا لكم قريبنا لنا كاب مباعتا كساب مودعتا مدبنا حبيركم ناخذ سنحو بخبرنا عدم سنعي مكرتال موتان كالدتاتان فتنان قيعان زي اللقام تقراي نحدروا يمسوا ذلوا مرحتام مسحقي قهمامات غير مواس نسا كيتسحق اللوغن سعادوا أسنانا قهمي مموم قبل علي دخنتان مراخ موتان كم زبهال تقراي من كل قوالا كالدنياتات مرحتي مسيوم يباجوا لالوم دحري مراد سلطان وقعنيا نبر بريزيدنت جيتاچو ردا زمصا جنرال تادسم موعلو أب فقدو مسقال دناغول خوينلو تحدث اتنفوع تقواسن اتخواسن تحدث اتنفوع هاندا سكيناتن فلات انفتو جن لومي تحدث سقال امين تحدث صرابن ابقعن تحدث قراص ريبانن تشكام مايكن خوينون تبال من يامن تقراي أبود كتان قرقلتان مرحتا فقود سدتا باخينا تكوستن حلو تتخوستن زنبرو أغافر تكينات ناب زفانكا بتمس أي تعمان زلوم أتوم ممرح عادن كبر هزبن زفلتوم حزي أي كونان دو أب مرحنة تقرايس أب مريت تقرايون يلون أب حماق قزي باخينوم يوم حزي أونا برتقراي زلوم حنت زفلتوا كمي اتا كوفتا تقن طرحيوم اتي ببيت صحفه منجرينو زغراح گندما بسم ود وردا زمراح غزياو منግስት ትግራይ اب فقدو استبساسع كندا زودقو تمزابلتيم بازاب انت بلعو بطميت انت تصفعو اذانو بطوطي زعبس منتو برخا وريدوم نهوتو اكالوم زهابو ندحنتو دموم زقعو وعصمتم زبجو جغانو تقادلتين سان محكمن تساقيو مقبريوم امن خورنا يسقل دخا تبدلو فتحي تقوادي لهم سلفين ززوصو من عسي فتحي زنقس حق زخبرتك زي كونس سموز الصحافلو قزيف دنقول لايز هانسلهم اتي مسقلة بعقامن تمدر حدار صيون اباخسوم تفكر سلاسي ابشرن تتف تمقت ابماچون تونزف عشندا اب تنبين تنفحس تسمع منغستيم اب بيت صحفتو زوعل الله معالت دا معازيام اب كلن بعالات اب كلن كتماتات اللو معاز دا يسرح الكم يتچنقو نسو نسا ياسرحم امنا مسقالن مايك موطارن طرح يعمامو مخنياتوم كمتي تقراي أبراخا بزحات علم تسجدلهم نجاوس زفريت أو كل كلتاون علم تقرم لهم سنفات توفي أزلام بمسكال أب آخران جم عزرعنا يوجور عدا من قسنا أخصم سيون تسالمو ترد ما سلاسيك خصم شرا ترخيبوس إنه حزد ما داغا كنا متوت مستعمم ابيات تمرتن انا اشتو ختماتاتن ادياو دناغول كسقل يزور يالله قصيلو كبور منغسنا ابيات مهرو قرارون ابيات طعنا صنبلان مسانو زانان اوراق ادياون دنغولا خسقللنيو حتتوم تግራይሲ حزي دنغولا امن خورنا ادو يدليا ويس قلب تግራይሲ حزي اب تتذكرون ناترخبكا ممدار دو يقدما ويس مملاس اب كنداي سقاي زلو دقا تግራይሲ حزي من خورنا مقابر سوات دو يقدما ويس حكمنا جغانو قسلاتا تግራይ تدحن بعودتن دناغولن يكونن تግራይ تدحن بجبرن فقرن ولداتات طرحيوم
ክቡራትን ክቡራንን ንሎሚ ዘዳለምናልኩም ሓፂር ትሕዝቶ እቲ ክትከታተልዎ ጽንዓኹም ይመስል ነይሩ። ንምክትታልኩም ካብ ልቢና መስግን። ብቐጻልነት መደባትና ቀልጢፎም ክበጽሑም ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ኩኑ። ሰላም